السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في الفيديو الجديد، فيديو رقم 17 بارتي 17 من سلسلة شروحات المادة ديال لا كونطابيليتي دو سوسيتي الخاصة بالسيمستر 4. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكمل ليكسبليكاسيون ديال الشابتر ديال لوغمونطاسيون دو كابيتال. غنبقاو فنيت في لو كا ديال لوغمونطاسيون دو كابيتال بار دي زابور نوفو. غنشوفو الحالة الثانية ديال l'augmentation de capital s'accompagne de l'entrée de nouveaux actionnaires ou si la répartition de capital change. يعني نشوفوا دابا في هذه الحالة هذه إلا درنا l'augmentation de capital par des apports nouveaux سواء en numéraire ولا en nature ودخلنا des actionnaires جداد ولا هادوك لي زاكسيونير قدام هما اللي داروا هكا، ولكن لا ريبارتيسيون دو كابيتال شونج. يعني واحد دار واحد لوغمونطاسيون ديال شد دي زاكسيون، دار واحد لا سوسكريبسيون دي زاكسيون اكثر من الاخرين، ولا مثلا دي زاكسيونير ما شاركوش في هاد لوغمونطاسيون هذا. كيفاش غادي نديرو هاد لوكا هادي؟ De nouveaux associés souhaitent souscrire au capital ou les anciens associés souhaitent diminuer ou augmenter leur part du capital. يعني كاين دي زاكسيونير جداد ولا اسوسي جداد بغا يدخلوا في الكابيتال، بغا يدخلوا في هاد لا سوسيتي انونيم، يديروا لا سوسكريبسيون في دي زاكسيون، و هادوك لي زونسيان اسوسي ولا لي اونسيان اكسيونير كل واحد فيهم عنده واحد لابار من الكابيتال القديم. دونك بغينا نديرو واحد الاوغمونطاسيون. كاين اللي بغا يديميني لابار ديالو، دونك ما بغاش يشارك في هاد الاوغمونطاسيون هادي، ما بغاش يشد لي زاكسيون جداد، دونك لابار ديالو غادي ينقص. ولا شي واحد بغا يزيد اكثر من الاخرين، بغا يأوغمونتي لابار ديالو في الكابيتال. دونك ils auront automatiquement un droit sur le réserve. يعني هادو من كنديرو دابا لا ريبارتيسيون شونج، اما كندخلو واحد لي زاكسيونير جداد ولا هادوك لي زونسيان اكسيونير لابار ديالهم كتنقص ولا كيتزاد، دونك راه عندهم دغوا في لو ريزيرف، غيكون عندهم واحد لو دغوا في لي ريزيرف. يعني هادوك لي ريزيرف ديال لي ريزلتا القدام، هادوك لي ريزلتا ديال الكابيتال القديم، دونك اوتوماتيكمون غادي يكون دغوا فيهم. ce qui va réduire la valeur des parts des anciens associés. مثلا نقول مثلا دخلنا دي زاسوسيي جداد، بينا نديرو اوغمونطاسيون كابيتال، دخلوا لي دي زاكسيونير جداد هما اللي ساهموا في الاوغمونطاسيون دو كابيتال. دونك هذاك الكابيتال القديم راه كان عندنا فيه دي ريزيرف، يعني عندنا دي كابيتال بروبر، الكونت ديال الكابيتال بروبر، الريبريك ديال الكابيتال بروبر فيها هذيك لو ريزيرف، فيها لو ريزلتا، فيها الانواع ديال لي ريزيرف اكسيتيرا. دونك اوتوماتيكمون هاد الجداد واخا هما دخلوا غير بواحد الكابيتال، دخلوا بواحد لابور نوفو، دونك غادي يكون عندهم الحق في هاد لي ريزيرف هذا، لانهم غيتسموا داخلين في الكابيتال بروبر. يعني تا هادوك لي ريزيرف القدام ديال دوك الناس هما راه مشاركينش في هاد لو ريزيرف، حيت ما كانوش من درنا لا ريبارتيسيون دي بينيفيس ديال الريزلتا ديال لي كابيتال القدام، دونك هما دخلوا في جديد، دونك عندهم الحق في الريزيرف. دونك اون فوا كيكون عندهم حق في الريزيرف، يعني هذاك لابار ديال لي زونسيان اسوسيي في الكابيتال بروبر غادي ينقص، لأنه هادوك غيجيو يتشاركوا معاهم في لا ريزيرف. pour que ces dernières ne soient pas lésées, pour que les anciens associés ne soient pas lésés، يعني les derniers يعني هاد les anciens associés القدام هادو باش ما نقولوا قلنا غاب انهم يتصيدوا، يجي واحد دخل معاهم هما يتصيدوا يجي يشاركهم حتى في الارباح في لا ريزيرف، باش ما يوقع لهم واحد الخداع ولا باش ما نقولوا قلنا غاب. دونك بعني بان هاد لي زاسوسيي باش ما يضروش، باش ما يوقع لهم واحد الضرر، لان هادو جداد واخا دخلوا هما غير يدخلوا يلاه دخلوا في لا سوسيتي انونيم، دونك غيتشاركوا معاهم حتى لي ريزيرف. دونك باش ما يضروش هادو وباش ما نضروا المصالح ديال لي زاسوسيي القدام اللي معنا في لا سوسيتي انونيم، اون بو بروسيد par la création d'un droit préférentiel de souscription réservé aux anciens associés. يعني هنايا كنديروا واحد الحاجه سميتها لا droit préférentiel de souscription réservé aux anciens associés، باش ما يتضروش من الدخول ديال لي زاسوسيون جداد ولا من التغير ديال لا ريبارتيسيون دو كابيتال، الى مثلا دي زاسوسي نقصوا لابار ديالهم ولا دي زاسوسي زادوا لابار ديالهم، باش ما يتضروا كلشي. القانون درنا واحد الحاجه سميتها لا droit préférentiel de souscription. دابا نشوفوا شنو هي لا droit de préférentiel de souscription وكيفاش كتحسب. دونك لا droit préférentiel de souscription
كتساوي la valeur réelle d'action avant l'augmentation. Valeur réelle d'action avant augmentation. شنو هي la valeur réelle d'action avant l'augmentation؟ هي la valeur mathématique de l'action avant l'augmentation. قبل ما نديروا l'augmentation، يعني قبل ما يدخلوا هاد les actionnaires جداد، وقبل ما نغيروا la répartition de capital، وقبل ما نديروا l'augmentation de capital. ناقص la valeur réelle d'action après l'augmentation. دابا la valeur réelle d'action après والله دايره la valeur réelle ماشي la valeur nominale. La valeur réelle ماشي la valeur nominale. Donc la valeur réelle d'action avant l'augmentation شنو كتساوي؟ كتساوي لي كابيتال بروبر، يعني كندخلوا لي ريزيرف مع الكابيتال سوسيال. الكابيتال بروبر يعني كنجمع هذاك الغبريك ديال الكابيتال بروبر، كنجمع جميع لي زيليمون اللي فيه كيعطوني لي كابيتال بروبر، وكنقسمهم على نومبر اونسيان داكسيون، عدد ديال لي زاكسيون القدام. دونك كنجمعهم، دونك كنحسب لا فالور ريال افون لوغمونطاسيون. ابخي لا فالور ريال ابخي لوغمونطاسيون كتساوي الكابيتال بروبر زائد اكسيون نوفيل بري ديميسيون، يعني هذاك لوغمونطاسيون لان كيقول لك لوغمونطاسيون قال لك كنديروا لوغمونطاسيون دو كابيتال بواحد الاكسيون، واحد النومبر داكسيون بواحد البري ديميسيون، هي الثمن باش دخلنا بهم هادو. دونك الاكسيون نوفيل في البري ديميسيون، دونك كنقسموا على التوتال داكسيون، يعني التوتال داكسيون داخل فيه هذوك الاكسيون القدام زائد هاد الاكسيون نوفيل اللي زدت. دونك هكا كنحسبوا لا فالور ريال بري لوغمونطاسيون. دونك علاش كنديروا الدروا دو بريفيرونس دو سبسكريبسيون؟ pour que les anciens associés ne sont pas lésés et que leur position reste intacte، يعني باش ما يتضروا هادو والمكانه ديالهم تبقى هي في l'entreprise. Elles peuvent procéder à la vente de leur DPS s'ils ne veulent pas souscrire à cette augmentation de capital. يعني شنو كنديروا دابا؟ حنا بغينا نديروا واحد l'augmentation de capital par l'entrée du nouveau associé، ولا هذاك لا بار دو كابيتال غيشونجا. يعني مثلا واحد الاكسيونير بغى يزيد اكثر، واحد الاكسيونير ما بغاش يشارك، واحد الاكسيونير بغى يدير لا سوسكريبسيون، ما عرفتش نحترموا داك المبدا ان لا ريبارتيسيون دو كابيتال ريست انشونجي. دونك باش ما يضروا هاد لي زاسوسيي، القانون دار لنا واحد الحاجه سميتها لو دروا بريفيرونسيال دو سوسكريبسيون. هاد الدروا دو بريفيرونسيال دو سوسكريبسيون كيجي مثلا واحد الاكسيونير جديد كيشري هاد لا دروا هذا من عند اكسيونير قديم باش يقدر يدير لا سوسكريبسيون في العدد المحدد ديال لي زاكسيون اللي بغا. يعني على كل اكسيون خاصو يخلص واحد لا دروا دو بريفيرونس دو سوسكريبسيون باش يدير لا سوسكريبسيون في هاد لوغمونطاسيون دو كابيتال جديده. دونك باش تفهموا اكثر نعطيكم واحد ليكسبليكاسيون افيك دي زيكزامبل. هنا بالنسبه لهاد لوكا هادي كيعطونا واحد الكابيتال سوسيال. دونك باغ اكزومبل عطاونا واحد الكابيتال ديال واحد لا سوسيتي انونيم كابيتال، كابيتال سوسيال. دونك هنا في هاد ليكزومبل عندنا واحد الكابيتال سوسيال كيساوي 300,000 درهم. لا فالور نومينال ديال الكابيتال سوسيال ديال الاكسيون هو 100 درهم، يعني ان نومبر دي زاكسيون هما 3000 اكسيون. دونك هادو هما نومبر دي زاكسيون. دونك عندنا واحد الريزيرف ليغال ديال 110,000 درهم، واحد الاوتر ريزيرف ديال 12 درهم، واحد الغوبورانوف ديال 8 درهم. دونك هادو هما لي كابيتال بروبر. Donc l'Assemblée générale extraordinaire décide d'augmenter le capital par l'émission de 200 actions nouvelles par un prix d'émission de 105 dirhams. Donc هنا الكيستيون هو نحسبوا la valeur réelle avant l'augmentation. ومن خلال هاد la valeur réelle avant l'augmentation كنقدر نشوف شحال البري ديميسيون غادي يكون، لان قلنا الهدف ديالنا هو هاد البري ديميسيون ديال لي زاكسيون جداد خاصو يكون واحد لي بري ديميسيون اللي باش به ما نقدروش اننا يضروا هادوك لي زاكسيونير القدام. يعني ضروري كتكون واحد الحاجه زايده سميتها البري ديميسيون. البريم ديميسيون هذيك البريم ديميسيون كيستافدوا منها هادوك لي زونسيان اكسيونير. دونك الا جبنا حسبنا لي كابيتال بروبر، لي كابيتال بروبر هما لاسوم ديال الكابيتال والريزيرف ليغال وهذا. دونك اجمعنا 300,000 زائد 10 زائد 12 زائد 8 عطاتنا 300,000. دونك عطاتنا 330,000 درهم. دونك هذا هو الكابيتال بروبر. دونك باش نحسب لا فالور ريال افون لوغمونطاسيون ديال لاكسيون قلنا كنشدو لو كابيتال بروبر اللي هما 330,000
درهم. دونك كنقسموهم على قلنا كنقسموهم على نومبر دي زاكسيون القدام اللي هما 3000 اكسيون. دونك غتعطيني 110 درهم. دونك هذه هي لا فالور غيال ديال لاكسيون افون لوغمونطاسيون. دونك الثمن الحقيقي ديال لاكسيون اللي ندخلو الغيزيرف، يعني الثمن ديال الاكسيون مع لي ريزيرف اللي كاينين مع لي كابيتال بروبر هو 110 درهم. دونك هذاك دابا هاد لي زاكسيون جداد اللي بغينا نديرو لوغمونطاسيون باش ندخلو دي زاكسيون جداد ولا لا ريبارتيسيون، خاصو يكون هاد البري ديميسيون. البري ديميسيون خاصو يكون اصغر من لا فالور غيال واكبر من لا فالور نومينال. خاصو يكون كبر من 100 درهم واصغر من هذا. علاش؟ باش ما نقدروش نضروا هادوك لي زونسيان اكسيونير، لانهم عندهم الحق في الريزيرف اللي كانوا ديجا هما اللي عطاوه اللي شدينا بالريزلطا ديال الكابيتال اللي داروه هما في الاول، حيت كل واحد وكان لابار ديالو. دونك ابخي نحسبوا لا فالور غيال ابخي l'augmentation. La valeur réelle après l'augmentation قلنا كنشدو لي كابيتال بروبر هما 330 ألف درهم، كنزيدو لهم الاكسيون جداد اللي زدنا هما 200، كنضربهم في البري ديميسيون ديال الاكسيون جداد هو 105، وكنقسم على توتال دي زاكسيون، يعني الاكسيون القدام زائد الاكسيون جداد اللي زدنا، يعني 3000 زائد 200. دونك كتعطيني 109.68. دونك الا زدنا هادو دونك هاد الفالور غيال كتنقص، لا فالور غيال كتنقص. يعني شنو هو لو دروا بريفيرونسيال دو سوسكريبسيون؟ لو دروا هو لا ديفيرونس اونتر لا فالور غيال افون لوغمونطاسيون اللي هو 110 دراهم et la valeur réelle après l'augmentation هي 109.68. دونك كتعطيني 0.32. يعني هادوك لي زاسوسي جداد اللي بغا معنا في لا سوسيتي انونيم الا بغا يديروا لا سوسكريبسيون في واحد الاكسيون خاصهم يخلصوا واحد لا دغوا ديال 0.32 درهم لي اونسيان اكسيونير. خاصهم على هادشي على الريزيرف، هذا راه على الريزيرف، يعني على كل اكسيون خاصهم يخلصوا 0.32 درهم لي زونسيان اكسيونير، لان شفنا لا فالور غيال قبل ولا فالور غيال من بعد. الا دخلوا شنو غيوقع؟ هذاك سميتو غينقص بشحال؟ غينقص ب 0.32 درهم. حنا بغينا غير داك النقصان باش كينقص. دونك هذاك النقصان اللي كينقص هو هذيك لا دغوا اللي خاصو يخلص لي زونسيان اكسيونير، الاكسيونير اللي عفوا اللي خاصو يخلصوا لي نوفو اكسيونير، لي زونسيان اكسيونير على الغيزيرف على الكابيتال القديم. دونك باش تفهموا اكثر قلنا الا دخلنا اكسيونير جداد على داك لا ريبارتيسيون ديال الكابيتال كتغير. دونك وهذوك الاكسيونير جداد عايجوا يستافدوا من لي ريزيرف. دونك باش ما يضروش الاكسيونير جداد القدام، القانون جاب واحد حاجه سميتها لو دروا بريفيرونسيال دو سوسكريبسيون. وهذا لو دروا دو بريفيرونسيال دو سوسكريبسيون كنحسبوه هو الفرق بين لا فالور غيال افون لوغمونطاسيون ناقص لا فالور غيال ابخي لوغمونطاسيون. كيخرج لنا واحد القيمه، هذيك القيمه اللي كتخرج لنا هي شحال خاصو يخلصوا لي زاكسيونير جداد على كل اكسيون بغا يديروا فيهم لا سوسكريبسيون الاكسيونير قدام. يعني مثلا واحد الاكسيونير جديد بغى يتسجل في 100 اكسيون، دونك شنو خاصو يدير؟ خاصو يخلص بعدها هاد 105 درهم ديال الاكسيون، هذه ضروريه. وخاصو يزيد واحد لاغدغوا بريفيرونس يزيد على 0.32 درهم على كل اكسيون، يعني نضربوها في 100 خاصو يخلص 32 درهم لي زاكسيون. هذه خاصو يخلصها 32 درهم، خاصو يخلصها ليهم لي زونسيان اكسيونير باش ما يقدروش هما يضروا بور لي زونسيان اكسيونير نو سوا با ليزي. دونك نتمنى انكم بهادو. دابا نكمل ليكسبليكاسيون. دونك هنايا قلنا ان البري ديميسيون ديال هاد لاكسيون الجداد ديما خاصو يكون كبر من لا فالور نومينال واصغر من لا فالور غيال. دونك هنا كاينه واحد الحاجه سميتها البريم ديميسيون. لان في لوغمونطاسيون دو كابيتال، في لوغمونطاسيون خصنا ندخلو
الكابيتال سوسيال نزيدو ليه هذيك القيمه بالفالور نومينال فقط. اما داكشي اللي زايد فوق لا فالور نومينال راه كيدخل بسميت بريم ديميسيون. دونك شنو هو البريم ديميسيون انيتير؟ البريم ديميسيون انيتير هو البري ديميسيون ناقص لا فالور نومينال. دونك شنو هو البريم ديميسيون؟ دونك à l'occasion ديال واحد l'augmentation de capital un prime d'émission est généralement privé. Est-ce qu'on dit le prime d'émission dans le but d'égaliser les droits des anciens associés et le nouveau associé. Donc on dit واحد سميتها البريم d'émission باش نقدروا égaliser le droit بين les anciens actionnaires et le nouveau actionnaire. Donc هاد البريم d'émission اش دار pour compenser يعني باش نكومبونسي داك l'écart entre le montant de la valeur réelle et la valeur nominale. شفنا البري ديميسيون خاصو يكون ديما من هنا باش نكومبونسي داك الفرق بيناتهم بين البري ديميسيون et la valeur nominale. دونك شنو هو هذا البريم ديميسيون؟ البريم ديميسيون هو هذاك ليكسيدون، هذاك الشيء زايد فوق لا فالور نومينال. البريم ديميسيون هو هذيك الزياده اللي زايده فوق هنا كتشوفوا البري ديميسيون ناقص لا فالور نومينال. دونك لو بريم ديميسيون اي ليكسيدون دي بري ديميسيون سير لا فالور نومينال، هو داك الفرق بين البري ديميسيون اي لا فالور نومينال. دونك هاد البري ديميسيون هو واحد لا droit d'entrée à payer pour les apportants nouveaux à l'occasion de l'augmentation de capital. يعني هذاك لا droit اللي خاص هذوك لي زابورتور نوفو هذوك لي نوفو اسوسي يخلصوه زائد لو droit préférentiel de souscription يخلصوه على حساب باش يدخلوا معنا في الكابيتال. توجور هذاك الفالور نومينال الفالور باش كيدخلوا هما البري ديميسيون ديال لي زاكسيون اللي كيدخلوا بهم الاكسيون جداد خاصها تكون كبر من لا فالور نومينال وتكون اصغر من لا فالور ريال. هذه غير دغوا باش يدخلوا. دونك هذا البريم ديميسيون راه ما كيتكونطابيليز في لوغمونطاسيون دو كابيتال. غنشوفوا انه كيدخل بكونط بوحدو. دونك اول حاجه كنحسبوا لي بريم ديميسيون انيتير هي باغ اكسيون هو البري ديميسيون ناقص لا فالور نومينال. البريم ديميسيون توتال هو البريم ديميسيون في النومبر نوفيل دي زاكسيون. يعني كنشدو هاد البريم ديميسيون انيتير كنضربوه في عدد الاكسيون اللي زاد لي زيرو. دونك لي بريم ديميسيون doit libérer en totalité à la souscription de nouvelles actions. يعني في لوكا مثلا كيكون عندنا واحد l'augmentation lors de l'augmentation de capital هاد الكابيتال جديد اي بارسيالمون ليبيري راه البريم ديميسيون مفروضه انها تليبيرا اون توتاليتي. هاد البريميسيون توتال خاصها تليبيرا اون توتاليتي. نشوفوا دابا لا كونطابيليزاسيون لي زيكريتور كونطابل كيفاش كيكونوا. دابا نشوفوا الكا ديال ابور انتيغرالمون ليبيري كان دابا هاد لابور انتيغرالمون ليبيري. دونك هنا كنديروا لا دات دو لوغمونطاسيون دو كابيتال كنديروا لي كونت سبيسيو على حسب النوع ديال الابور سواء اون نيميرا ولا اون ناتور. كنكتبوا في الدي بي في الكريدي اسوسيي فيرسومون ريسي سور اوغمونطاسيون دو كابيتال. ولكن هنا لو مونطو شنو كندير ليبيراسيون دابور يعني هذاك لابور اون توتاليتي بزاد به الكابيتال زائد البريم ديميسيون. حتى البريم ديميسيون راه كتحسب. راه غنوريكم ابليكاسيون كيفاش كنحددوا البريم ديميسيون. Après, quand il y a la constatation de l'augmentation, quand il y a associé versement reçu sur augmentation de capital, quand il y a le montant باش augmenter نفس هذا المونطون اللي داخل فيه لا بار باش زاد الكابيتال زائد البريم ديميسيون. ولكن في الكريديت كنفرقهم كنحط شحال زاد الكابيتال وكنحط البريم ديميسيون كاين لان البريم ديميسيون قلنا ما كيدخلش في الكابيتال سوسيال كيدخل بكونط بوحدو كيدخل في لي كابيتال بروبر. دونك ابري كنخصو لي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال. دابا لوكا ديال ابور بارسيالمون ليبيري ابور بارسيالمون نفس الشيء غير هذا الكابيتال اللي كنقسموه على حساب لابار ليبيري. دونك هنايا لا دات دو لوغمونطاسيون كنكتبوا لي كونت سبيسيو سواء على حساب النوع ديال لابور كنديروا لا بار ليبيري زائد لي بريم ديميسيون. راه كنديروا هنا لا بار ليبيري وكنزيد ليه لي بريم ديميسيون. هذاك لا بار ليبيري من الكابيتال اللي تزاد زائد البريم ديميسيون وكيدار في الكريدي اسوسيون فيرسي ريسي سير اوغمونطاسيون دو كابيتال. بالنسبه l'opération suivante de la constatation d'augmentation كنكتبوا associé versement reçu sur augmentation de capital بلا بار ليبيري يعني بهذا المونطون اللي درت هنا زائد البريم ديميسيون لا بار ليبيري زائد البريم ديميسيون. وهنايا لا بار نون ليبيري كيدخل بسميت كاكسيونير كابيتال سوسكري نو ابلي. الكابيتال سوسيال كيدخل غير بهذاك لا بار ليبيري زائد نو بيري ما كندخلوش بريم ديميسيون كنحيدو من بريم ديميسيون والبريم ديميسيون راه كيدخل بريم ديميسيون وابخي لي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال بحال ديما. شوفوا دابا واحد الابليكاسيون. La société anonyme Beta, au capital de 1 million de dirhams, composé de 2000 actions de 100 dirhams, constituées par 5 associés selon des parts égaux. Le 3/5/2014, l'Assemblée générale extraordinaire décide l'augmentation du capital par l'émission de 1000 actions nouvelles
par un prix d'émission égal à 120. شنو كتلاحظوا دابا؟ هنا كنلاحظوا ان البري ديميسيون اكبر لا فالور نومينال، يعني خصنا نديروا لا ضروري كاين بريم ديميسيون، خصني نكونطابيزي البريم. اون فوا كنشوف لا فالور نومينال، هذا راه هنا ردوا البال الا قلنا درنا ليميسيون ديال نوفيل اكسيون، ولكن معاهم بان هذيك لا فالور البري ديميسيون ديال لا فالور ديال لي زاكسيون جداد اكبر من لا فالور نومينال، دونك هذيك الزياده هي البريم ديميسيون، هذيك البريم ديميسيون خصنا نكونطابيليزيها. دونك هنا قال لي لي نوفوز ابور sont tous au numéraire, libérés de la moitié de leur augmentation. Il y a une libération partielle. Les frais d'augmentation de capital, 5 000 dirhams payés par chèque. Donc, passer les écritures au journal. Donc, il y a une chose, l'ancien capital, qui est 1 million de dirhams. Nombre des actions, 10,000. Valeur nominale, 100 dirhams. Nouvelles actions, les jidna, 1000. Le prix d'émission, 120 dirhams. Donc, il y a 120, أكبر من 100. Donc, il y a un prix d'émission. نحسبوا le prix d'émission unitaire. 120 ناقص 120 درهم، يعني كل اكسيون تزاد على الفالور نومينال ديالو ب 20 درهم. دونك ابخي نحسبوا البريم ديميسيون توتال. البريم ديميسيون توتال هو 1000 مضروبه في 20 كتعطيني 20000 درهم. دونك هذا البريم ديميسيون توتال، ديك لو دغوا اللي خاصو يخلصوا لي زاسوسي الجداد على لوغومونطاسيون دو كابيتال اللي فوق لا فالور نومينال. دونك 20000 درهم يزيدوها. دونك بريم ديميسيون غتدخل باش دونك بشحال تاوغمونطا الكابيتال؟ قال لك الكابيتال تاوغمونطا ب 1000 اكسيون ب 120 درهم. دونك 1120 هي 120000 درهم. دونك هاد 120000 درهم خصني نحيد منها البريم ديميسيون حيت داخل. الا حيدنا البريم ديميسيون هي 20000 درهم. دونك شحال كيبقى في لوغومونطاسيون دو كابيتال؟ 100000 درهم. هاد 100000 درهم قال لك اي بارسيالمون ليبيري دو لا مواتي، هي النص 50000 درهم ليبيري والنص 50000 درهم نون ليبيري. دونك دوك المونط هذاك الفالور هذاك الكونتيتي ولا النومبر دي زاكسيون اللي زدناه هو 1000. البري ديميسيون هو 120 هي 120000 درهم، ولكن هاد 120 راه فيها واحد البريم ديميسيون حسبناه 20000 درهم. هاد البريم ديميسيون خصو يكونطابيزا بوحدو. هنا غير في الحاله الاولى ديال ليبيراسيون البريم ديميسيون كندخلو مع هذاك الاسوسي فيرسومون ديال سور اوغمونطاسيون دو كابيتال. دونك نديرو لي زيكريتور كونطابل. حنا لا دات دو لوغمونطاسيون راه عطيها عليا هي لو 3 5 2014 غتكتبوها. هنايا ابور نيميرير شنو قلنا كنديرو ليبيراسيون دي زابور. ها هو لابار ليبيري 50000 درهم زائد البريم ديميسيون، هذه في ليكريتور الاولى. ها 50000 درهم زائد 20000 درهم. دونك هي دار لا بنك اسوسي فيرسيمون ريسيسو اوغمونطاسيون 70000 درهم. 70000 درهم داخل فيها لابار ليبيري بالنص 50000 درهم والبريم ديميسيون 20000 درهم. دونك 70000 درهم. دونك ابخي لا كونستاتاسيون دو لوغمونطاسيون نفس هذا المونطون نديرو هذا عندي بي تي اسوسي فيرسيمون ريسيسو اوغمونطاسيون دو كابيتال، وهاد لابار نون ليبيري 50000 درهم غيدخل سميت اكسيون كابيتال سوسكري نو ابلي. الكابيتال سوسيال كيدخل ها بهاد لوغمونطاسيون 100000 درهم كنحيدو منه لي بريم ديميسيون. ها هو 100000 درهم والبريم ديميسيون هي 20000 درهم هي كسبتها. ولي فري دوغمونطاسيون دو كابيتال راه عطاو ليا 5000 درهم بيي باغ شيك بونكير. هي 8 هي. دابا نكون سالينا هاد البارتي الاولى ديال لوغمونطاسيون دو كابيتال باغ دي زابور نوفو. جبنا جميع الحالات اللي فيها. ان شاء الله في الفيديو المقبل غنشوفوا لو دو موداليتي اللي بقاو في لوغمونطاسيون دو كابيتال اللي هما انكوربورون دي ريزيرف اي لو كا ديال لو كونفيرسيون دي ديت. ومن بعد ما نكملهم غنمشي للبارتي 2 ديال لا ديمينيسيون دو كابيتال. نتمنى انكم فهمتوا هذه الاكسبليكاسيون هذه. كان معكم الاستاذ كريم ايكونوميست، والى اللقاء في فرصه قادمه باذن الله تعالى.